علي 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 يا علی अता है खुदा की नबी है बोले भाई तुम्हें हो मेरी कमाई अली अता है खुदा की नबी है बोले भाई तुम्हें हो मेरी कमाई हैदर الكرار كم حوى أسرار ليس يعرف كيف يوصف ليس يعرف كيف يوصف سيفه الفقار كان كالإعصار في القتال لا يبالي في القتال لا يبالي حيدر مثل خيبرا بابها في يد من ترى كلهم هدف حيدرا يا علي حينما رفع الصارمة ما بقى أحد سالما سيفه في يده سما يا خداك قرن أوتاري كتاب بول نفالي يهيها راز إلهي خداك قرن أوتاري كتاب بول نفالي يهيها راز إلهي من خطى حيدر يرجف العسكر هم أمامك كالقيامة هم أمامك كالقيامة سيفه لولاح يقبض الأرواح كالزلازل وهو نازل كالزلازل وهو نازل حيدر لا فتاك علي لا فتاك جاء في سورة هل أتى والمدافع مسوته يا علي حيدر أسد ربه فاز من لاذ بقربه خاب من حاز بدربه يا كدم سجاري كائنات ساري خريد لي خداي علي كدم سجاري كائنات ساري خريد لي خداي أنت في القرآن سورة الإنسان يا أذاني والمثاني يا أذاني والمثاني أشهد أن لا غيرك المولى يا أميري في الغدير يا أميري في الغدير أشهد أنك لي ولي ليس لي غيرك ليس لي في دمي كتبوا يا علي يا علي أنت يا حيدر موطني